السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم ريمو، يا رب تكونوا بخير. انا النهاردة عملت لكم كنافة بالمانجا في الاير فراير، بجد اختراع، طريقة هتعجبكم جدا. تعالوا يلا نشوف الطريقة مع بعض. وبسم الله، دلوقتي هنبتدي الطريقة مع بعض. المكونات اللي انا محتاجاها: نص كيلو من الكنافة مجمدة نحطها في الفريزر، وكوباية سكر بودر. يعني الوصفة دي انا بحط فيها كوباية، ممكن برضو كوباية ونص، ده بديل الشربات، احنا مش هنحط شربات خالص، هنحط السكر البودر، ونص كوباية سمنة او زبدة. تمام. واتنين كيلو مانجا، اي نوع انتوا بتحبوا طعمه، اذا كانت زبدية او نعومي فص سكري براحتكم خالص، طعم اللي انتوا تحبوه اشتغلوا بيه. المهم تكون المانجا ناشفة، ما تكونش طرية. تمام. اللي انا هعمله دلوقتي، اللي انا هنضرب الكنافه في الكبه بتاعتنا، انا عايزاها مفرفته خالص. وزي ما قلت لكم ان انا ان شاء الله هنعمل الكنافه بالمانجا، انا هعملها في الاير فراير. معايا الكبه بتاعتي جبتها اهي، وجبت مقص، وهمسك الكنافه حته حته هقصها بالشكل ده كده، احطها في الكبه. احنا ليه مجمدينها؟ عشان خاطر تتضرب معايا بسرعة في الكبة. ما عارفة لو هي لسه طرية هتحس ان الكبة تقيلة قوي معاكم. هعمل الكبة كده. تمام. هنضربها كده. ضربت اول كمية، بصوا بقى بقت عاملة ازاي، شايفينها؟ اتقطعت كلها حتت متساوية وصغيرة خالص. دلوقتي انا هجيب الحلة بتاعت الاير فراير، وهنزل فيها بقى الكمية دي. كل ما هخلص كمية هحطها في الاير فراير بتاعي. هنكمل بقى جزء جزء لغاية ما نخلص الكنافة كلها. انا كده خلصت اخر كمية من الكنافة بتاعتي. نصيحة برضو، ما تقلوش على الكبة وانتوا بتضربوا الكنافة، حطوا حبة صغيرة حبة صغيرة عشان الكبة ما تتحرقش منكم. ولو انتوا بتضربوا حسيت ان الكبة بتبتدي تتقل، وقفوا قللوا الكمية. انا كده حطيت الكمية بتاعتي كلها اللي هي نص كيلو، هنزل عليها نص كوباية السمنة او الزبدة زي ما اتفقنا. هوزعها كده بالشكل ده. تمام. شايفين؟ دلوقتي انا هدخلها بقى الاير فراير، وهظبطها يعني 10 دقايق 10 دقايق. كل 10 دقايق هفتحها، اول ما الوش ده كله يتحمر هبتدي ان انا اقلب فيها، وهوريكم ازاي يعني ايه الخطوات بتاعتها عشان تبقى كلها هتبقى لون واحد في الاخر بالشكل ده كده. انا عاملاها اعلى درجة وهظبطها على 10 دقايق. تمام. اول ما تعدي اول 10 دقايق هنفتحها مع بعض، اوريها لكم بقى شكلها عامل ازاي. اول 10 دقايق عدوا، بس هي اتحمرت من فوق. هبتدي ان انا اقلبها، هجيب اللي تحت فوق، بالراحه كده بس عشان ايه ما تورليش وتبهدلي الدنيا كده. وهدخلها يعني برضو 7 دقايق كده، وابص عليها، مش هسيبها زي اول مره 10 دقايق. اول مره 10 دقايق كانت بتسخن تمام واتحمرت من فوق. تاني مره انا لما قلبتها السمنه اتوغلت اكتر في الكنافه، فهتبتدي انها تاخد لون بقى ايه اسرع. تمام. كمان 10 دقايق، كمان 7 دقايق كده هبص عليها. طيب انا هسيب دلوقتي الاير فراير شغاله، وهوريكم بقى طريقه تقطيع المانجا. انا حطيت الاير فراير على جنب اهي. هجيب بقى المانجا
هاخد واحده واحده كده، وهمسك المقشار ده بتاع الخضروات والفواكه، وهقطع المانجايه كده زي ما بتقطعي بالظبط البطاطس مثلا. هي طبعا المانجا بتبقى طريه شويه، مش بتبقى صلبه زي البطاطس، فهتتقشر معاكم واحده واحده كده. انا قشرت اول واحده اهي. هجيب بقى السكينه وهقطع كده، شايفين كده من الجناب. تمام. واخدها اقطعها مكعبات، شايفين كده. مكعبات تكون كبيرة شوية كده عشان تبقى شكلها حلو. تمام. انا بقى هقطع بقية المانجا بنفس الطريقة، وهقشرها واقطعها مكعبات. الكمية كلها هعملها كده. تمام. زي ما اتفقنا الاير فراير شغالة جنبي اهي. كل ما هتتحمر الوش بتاعها هوريها لكم برضو هي وصلت فين. شايفين طبعا هي سخنة مولعة، اخدت وش. يعني انا ممكن اقلبها تاني دلوقتي وبعد ما اقلبها، استنى اقلبها برضو معاكم. هجيب اللي تحت فوق، انا اديتها تقليبه اهي، وهدخلها تاني برضو 7 دقايق او 5 دقايق، وكل ما الوش يتحمر هنقلبها تاني. تمام. هكمل بقى بقيه المانجا وارجع لكم تاني. انا كده خلصت تقطيع المانجا، والكميه بتاعتي اهي كلها. زي ما قلت لكم انا كنت جايبه تقريبا 2 كيلو، بس احنا مش هنستخدم، مش بالشرط يعني ان احنا نستخدم 2 كيلو، على حسب ما الصينيه بتاعتي هتاخد رصه المانجا بتاعتي. انا معايا ربع كوبايه سكر، هنزلها على المانجا وهقلبها دي عشان تعادل طعم الكنافه، لان الكنافه طبعا مسكره، المانجا سكرها طبيعي فمش بتبقى مسكره قوي، فلازم على الاقل كده نضيف لها بتاع ربع كوبايه او اقل، نديلها تبقى مسكره شويه يعني. بالشكل ده كده. كده انا خلصت المانجا بتاعتي، والكنافه بتاعتي كمان خلصت. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين بقى كلها لون واحد. مره في مره احنا بنقلب، كل ما الوش ما بيغمق بنديلها تقليبه تانية لغايه ما بتبقى كلها درجه واحده بالشكل ده. طيب انا دلوقتي هنزل عليها كوبايه السكر البودر، وهي سخنه وهي بارده مش هتفرق كتير. تمام. وهنقلبها زي ما قلت لكم ان السكر البودر ده بديل الشربات، انا ما بحطش الشربات، انا بحط سكر بودر، هو بيدوب خالص مش بيبقى باين، وبيخلي الكنافه مسكره وطعمها حلو قوي. طيب حد هيجي يقول لي طب انا ما عنديش الاير فراير، انا احمر ازاي الكنافه باللون ده؟ عادي ممكن تجيبي حله وبتحمريها بنفس المقادير اللي احنا كتبناها او ان احنا عملناها مع بعض، بتقعدي تقلبي فيها لغايه ما تبقى اللون ده، او انك بتدخليها الفرن، وكل ما الظهر بتاعها الظهر بتاع الصينيه او ظهر المانجا سوري الكنافه بيحمر، بنديلها تقليبه، وهكذا زي ما بنعمل في الاير فراير بس بنعمله في الفرن لغايه ما الكنافه بتبقى كلها لون واحد ذهبي، اللون الحلو ده. عايزه اقول لكم بتبقى مقرمشه، بتبقى مقرمشه وحلوه قوي.
قلبتها كويس اهي بالسكر البودر. تمام. هنحط المانجا على جنب. هجيب صينيه بايركس او اي صينيه حضرتك عايزه تشتغلي فيها، ومعايا كريم جانتيه ده اللي هعمل بيه طبقات المانجا. واول حاجه هجيب الصينيه هحط فيها حبه كريمه كده من تحت، عشان خاطر لما افرد اول طبقه من الكنافه تبقى ماسكه من تحت. انتي لما تقطعيها وهتيجي تقدميها في اطباق، لو الطبقه دي مش موجوده هتقع منك. تمام كده. حطيت اول طبقه، وهنزل طبقه كنافه. بسم الله الرحمن الرحيم كده، تقريبا نص الطبقه، نص الكميه. هنبططها كده بالمعلقه، نفردها ونبططها. بالشكل ده كده. نتاكد ان كل الطبقه الاولانيه سوا بعض. بعد كده هنحط طبقه كريمه كده، وهنفردها بالراحه بقى. انا كده خلصت اول طبقه. هحط بقى حبه مانجا كده، مش هملاها كلها بس حبه صغيره. بالشكل ده كده. تمام. واحط الطبقه التانية من الكنافه. بالشكل ده كده، وبرضو هرصها كويس على اساس تبقى متساويه واخده كل الصينيه. طبعا احنا بعد ما ضفنا السكر البودر مش هنشتغل الطبقات دي والكنافه سخنه، لازم تبرد تماما عشان خاطر الكريمه ما تسيحش. لو حطينا طبقات الكنافه سخنه الكريمه هتسيح خالص وهتبوظ. لازم الكنافه تبقى بارده بعد كده نشتغل بيها. هنزل بقى طبقه الكريمه التانية، هي هتبقى اخر طبقه كريمه معايا. وبرضو هفردها بالمعلقه واحده واحده كده. انا كده فردت تاني طبقه من كريم جانتيه. وهجيب بقى القمع بتاعنا وهنعمل وردات على طرف الصينيه. بسم الله بالشكل ده كده.
انا كده حوضت الصينيه بوردات كريم جانتيه، وهنزل بقى المانجا في النص. بالشكل ده كده، شايفين بقى شكلها بقى حلو ازاي؟ طعمها احلى طريقه للمانجا بالطريقه دي، للكنافه بالمانجا. كنافة لو قعدتيها يومين كمان بتفضل مقرمشة، ما بتطرش خالص، وبتبقى حلوة قوي. جربوها ان شاء الله هتعجبكم. ودي النتيجة النهائية للكنافة بالمانجا، يا ريت تجربوها ان شاء الله هتعجبكم جدا. ومستنية طبعا ارائكم، اي حد يجربها يكتب لي الكومنت بتاعه. يا ريت تدعموني بلايك، ويا ريت تعملوا شير للفيديو عشان يوصل لاكبر قدر من الناس. حلقة جديدة ووصفة جديدة مع ريمو. باي باي.